لازم هي كرامتها دي ب 4000 جنيه. سماعه عاديه ب 4000 جنيه وهي ده الصوت. السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ من فترة قررت ان انا اشتري سماعة جديدة علشان اجربها واعمل عنها ريفيو، واوريدي عملت عنها ريفيو. الحلقة اللي فاتت كانت الار 60 اي ان سي، والحلقة اوريدي نزلت. المهم وانا بختار السماعة دي لفت انتباهي سماعة تانية شكلها مختلف ومش شبه كل السماعات اللي احنا متعودين عليها واللي احنا بنجربها. لفت انتباهي كمان سعر السماعة، عشان ما كانتش سماعة رخيصة خالص، كانت سماعة غالية واغلى من العادي. واللي عرفته ان هي فئة مختلفة اسمها الاوبن اير، سماعات بتتلبس في الودن برضو ولكن بتصميم وطريقة لبس مختلفة تماما عن كل السماعات اللي نعرفها. الموضوع لفت انتباهي طبعا، وقررت اشتريها واشوف الرقم اللي هدفعه في السماعة دي هيقدم لي ايه مقارنة بالسماعات التانية. دي سماعة ساوند كور السي 40 اي، وده ريفيو كامل عنها. قبل اي حاجه انا قررت اشتري السماعه دي لسبب بسيط، وكمان لما دورت عليها على اليوتيوب عشان اشوف هل في حد عامل عنها ريفيوهات ولا لا، يكاد يكون ان انا ما لقيتش اي حد عامل ريفيو عن السماعه دي او السماعات الاوبن اير. ممكن يكون في وانا ما خدتش بالي، ولكن لما دورت بشكل سريع انا الحقيقه ما لقيتش. فجه في بالي هل حد ممكن يدفع الرقم ده في السماعه وفي الاخر التجربه ما تعجبوش؟ وعشان كده انا قررت اضحي بدالك واجيب السماعه واجربها الاول واقول لك على الخلاصه. وكالعاده هنبتدي بالتصميم والخامات. بالنسبه لتصميم الكيس فهو زيه زي معظم منتجات ساوند كور، سواء في الفئه دي او الفئه الاغلى، يعني بوكس بلاستيكي تماما بيتفتح بالكامل عشان يكشف لك عن السماعات. ولكن المشكله هنا بالنسبه لي هي خامات الكيس. وزي ما قلت في اول الفيديو، السماعه دي مش رخيصه خالص يا جماعه، السماعه دي غاليه واغلى من العادي، بس في نفس الوقت خامات الكيس نوعا ما خامات اقتصاديه، خامات لا تتناسب مع سعر السماعه دي تماما. الكيس ما فيهوش اي حاجه مختلفه عن معظم سماعات ساوند كور. من قدام عندنا لمبه الليد للتنبيه عن نسبه الشحن، من ورا عندنا منفذ الشحن التايب سي، ومن تحت عندنا زرار الريست. زي ما قلنا خامات وتصميم كلهم عادي واقل من العادي كمان، بس برضو مش ده اللي انا جايب السماعه علشان اتاكد منه واعمل عنه ريفيو. اللي انا جايب السماعه دي علشانه هي السماعات نفسها. المهم اول ما نفتح الكيس ده هنلاقي السبب الاساسي اللي انا اشتريت السماعه دي علشانه. سماعات بتصميم مختلف تماما، غريب عن اي حاجه انت جربتها. ممكن يكون في حد جرب سماعات زي دي قبل كده، ولكن انا متاكد ان بنسبه 90% الناس اللي بتتفرج على الحلقه دي تقريبا ما جربوش سماعه زي دي قبل كده. سماعه شكلها مختلف، بتتلبس بشكل مختلف، شكلها في الودن مختلف، حتى صوتها وادائها مختلفين تماما. السماعه وزنها خفيف مش تقيل قوي زي ما انا كنت متوقع، وخاماتها شبيهه بشكل كبير بخامات الكيس، بمعنى ان انت هتبقى مشتريها ومتوقع ان في حاجه مختلفه، ولكن الخامات تقريبا هي خامات متوسطه او تحت المتوسطه. كمان السماعه بتتكون من قطاعين، واحد بيبقى ورا الودن وواحد بيبقى جوه الودن، وبيفصل ما بينهم المفصله دي اللي بتقدر تتمدد علشان تتماشى مع حجم ودنك. ومن هنا هتبدا اوجه الاختلاف ما بين السماعه دي وما بين اي سماعه تانية، وهي الطريقه اللي انت بتلبسها بيها. السماعه بتتلبس بالشكل ده وبتستقر في الودن، ولازم تكون عارف ان هي ليها لبسه معينه. اوجه الاختلاف طبعا هو احساس السماعه في ودنك، بحكم ان السماعه ما بتدخلش اساسا في ودنك بالكامل، فانت بتبقى حاسس ان انت مش لابس سماعه طول ما انت مش مشغل محتوى او مش بتسمع عليها حاجه، فانت تقريبا مش لابسها. وهي دي اقوى واهم ميزه في السماعه دي، ان انت تقريبا على طول مش لابسها. هل السماعه مريحه في الودن؟ السماعه مريحه بقدر كبير جدا في الودن. السماعه دي ممكن تكون اريح حاجه انت تلبسها في ودنك، مريحه اكتر من السماعات العاديه اللي معظمنا بيلبسها، اللي بتبقى عباره عن كاوتش بيدخل بالكامل في الودن، او حتى مريحه اكتر من السماعات العاديه برضو بس اللي من غير كاوتش. المشكله الوحيده اللي هتواجهك مع السماعه دي في لبسها هي شكلها في ودنك. السماعه الصراحه شبيهه بشكل كبير للحلق، سماعه شكلها ملفت للانتباه بشكل كبير جدا، وبما ان 90% من الناس مش هيبقوا عارفين ايه اللي انت لابسه في ودنك ده فافتكروه حلق. سماعه كمان عايز اقول ان هي ثابته بشكل كبير جدا في الودن، مفيش حاجه اسمها ان السماعه تقع او ان السماعه تتلخلخ في ودنك او كل الكلام ده. وحتى لو السماعه واسعه عليك هتلاقي معاك في قلب علبه السماعه مقاسين بيضيقوا السماعه اكتر، بيركبوا في السماعه بالشكل ده عشان يخلوها ثابته في ودنك اكتر. هل السماعه بتوصل معاك لمرحله ان انت تبقى حاسس انك مش لابسها؟ الصراحه لا، السماعه دايما هتبقى حاسس انك لابسها. بس هل ده مزعج او بيوجع ودانك او مع الاستخدام الطويل بيزعجك؟ الاجابه قطعا لا، السماعه دي بعيده كل البعد عن كل الاحساس ده، ومتهيألي هو ده الهدف الاساسي من السماعه دي او من تصميم السماعه دي في الاصل. سماعه انت لابسها ولكن مش بتسد ودانك، مش بتوجع لك ودانك، مش بتصدعك ومش بتدوخك. كده احنا بنسبه كبيره خلصنا كل الكلام اللي ممكن نقوله عن التصميم والخامات، ودلوقتي ممكن ندخل على الكلام اللي سبب لي ازمه كبيره من الرقم اللي انا دفعته في السماعه دي، وهو طبعا اداء الصوت. وبما ان انا ما استنيتش انك تشتريها وتلبس ثمنها وضحيت بدالك وجبتها لك انا، فما تنساش بقى تعمل لايك
شير، سبسكرايب، كل الكلام ده. حاسس ان انا عايز اقول كلام كتير جدا في اداء صوت السماعه دي ومش عارف ابدا منين. والفكره الاساسيه اللي واجهتني ان انا ما عنديش اي ريفرنس او اي مرجع ارجع له في اداء صوت السماعه دي، بمعنى ان دي انا اول سماعه اوبن اير اجربها الصراحه، ومش عارف هل ده منطقي او اداء الصوت على السعر ده منطقي ولا لا. لما بعمل ريفيو لسماعه من السماعات العاديه فانا بكون عملت 1000 ريفيو لسماعات قبلها، فبكون عارف او قادر احدد والله ده صوتها كويس، ده صوتها وحش، ده سعرها كده مناسب ولا مش مناسب، ببقى قادر احدد. ولكن انا مش حاسس ان الرقم اللي انا دفعته مقابل اداء صوت السماعه دي منطقي خالص. السماعه صوتها مش اعلى من اي صوت سماعه انت جربتها، السماعه صوتها مش انقى من اي صوت سماعه انت جربتها، السماعه تقريبا ما فيهاش بيز اصلا، السماعه ما فيهاش ولا نقاء ولا طبقات مختلفه ولا عمق في الصوت ولا اي حاجه من الكلام ده. عايز تعرف السماعه دي صوتها عامل ازاي؟ بكل بساطه هات موبايلك، السبيكر بتاع موبايلك العادي، شغل اي محتوى، خلي الصوت على النص او اعلى حاجه بسيطه، وامسك التليفون كده. نفس الصوت ده بنسبة 70 أو 80% اللي أنت سامعه هو اللي بيخرج لك من السماعة دي. صوت حاد بشكل كبير، مفيش فيه أي نوع من أنواع التفاصيل، مفيش فيه عمق، مفيش فيه بيز نهائي. واللي هيجنني لحد دلوقتي إن السماعة دي يا جماعة والله ما رخيصة خالص، السماعة دي غالية وغالية قوي كمان. فأنا لحد دلوقتي مش عارف ومش قادر أحدد ليه السماعة دي بالرقم ده، إيه الميزة الأساسية غير الستايل بتاعها أو الشكل بتاعها اللي مخليني أدفع الرقم ده. طيب هل السماعة فيها ألترا بيز، هاي ريز، ال داك، أي حاجة من التقنيات دي اللي تقول لي ماشي أنت دفعت رقم في حاجه معينه؟ السماعه ما فيش فيها اي حاجه من الكلام ده. لازم تكون عارف كمان ان السماعه فيها ديستورشن، يعني لو عليت الصوت على الاخر والمحتوى اللي انت بتسمعه مش نقي بالقدر الكافي فهتبتدي تحس بصوت وش كده خفيف بيظهر لك في السماعه. الفكره ان حتى لما مسكت علبه السماعه وقعدت اقلب فيها يمين وشمال عشان اشوف ايه المميزات ولا ايه الامكانيات اللي في السماعه، مش لاقي حاجه مكتوبه. كل اللي مكتوب ان هي فيها مالتي بوينت مثلا، او ان هي مقاومه للميه بمعياريه اي بي اكس 4، او ان فيها بوتون كنترولز، اللي هو يعني من كتر ما هي ما فيهاش مميزات كاتبين ان هي فيها زراير. بجد دي مش حاجه تتكتب ولا حاجه تتقال. تبقى التشامبيون اللي واخده اصلا مميز. براحتك اتفضل. التشامبيون اللي ممكن اجي في الكلب. ترغي تيجي في الكادر، تعالى في الكادر. عايز تيجي في الكادر ليه؟ التشامبيون اللي واخده عاصم خليل هو بيصد ضرباتي لا لا ليه انت ما بتعرفش تلعب وخلاص، واقفل يعني، ما تقعدش قدامي، ولا انت ما بتعرفش تلعب وخلاص، اقعد بقى. المهم دلوقتي، وان اللي انا عايزك تعرفه ان انت لو رايح تشتري السماعه دي وانت ما عندكش فكره عن سماعات الاوبن اير، او انت رايح تشتري السماعه دي تحديدا لان انا ما جربتش غيرها من نوعيه السماعات الاوبن اير، لازم تكون فاهم ايه اللي مستنيك. لو انت متوقع ان انت هتدفع الرقم ده علشان تلاقي سماعات شبيهه لسماعات كانت معاك قبل كده او تجربه صوت مشابهه حتى ليها، فمفيش الكلام ده نهائي. انت هتاخد تجربه صوت مختلفه تماما ومحبطه جدا. لو انت رايح تشتري السماعه دي على اساس ان هي سماعه غاليه فهتقدم لك صوت محترم وكواليتي عالي وصوت فيه عمق وفيه بيز وفيه كل الكلام ده، فانت هتبقى حاسس ان انت رميت فلوسك حرفيا في الارض. اللي انا متاكد منه ان السماعات دي موجهه لاستخدام مختلف تماما عن الاستخدام الطبيعي. الحقيقه انا ما اعرفش ايه هو الاستخدام ده، ولكن هي اكيد مش موجهه للاستخدام العادي زي بقيه السماعات التانيه. لان بالمنطق كده ايه اللي هيخليني اروح ادفع الرقم ده في سماعه مش هتقدم لي اي حاجه بتقدمها لي اي سماعه تانيه من السماعات العاديه ايا كان سعرها؟ ولو حد جرب سماعات اوبن اير مختلفه عن السماعه دي يا ريت يكتب لي في الكومنتات ايه التجربه اللي قابلته. هل المشكله في السماعه دي تحديدا وفي النوع ده تحديدا، ولا هي كل سماعات الاوبن اير كده؟ ومن وجهه نظري انا اعتقد ان كل سماعات الاوبن اير كده. ولكن السؤال بقى اللي عندي، هل في ناس بتستخدم السماعه دي ومعجبه بيها وبتحبها؟ ولو في حد بيجرب السماعه دي وبيستخدمها بشكل يومي وفعلا بيحبها، يا ريت يكتب لي في الكومنتات ايه المميز في السماعه دي وايه اللي مخليه يستخدمها كسماعه استخدام شخصي عادي. السماعه دي بيجبرها قوي تكون سماعه ثانويه، لما تزهق من السماعه بتاعتك تلبسها، او لو عندك مشكله في ودنك وودنك تعباك تلبسها. بس الفكره ان مفيش سماعه ثانويه سعرها هيبقى ضعف وضعفين سماعتك الاساسيه. حاسس ان انا قسيت على السماعه دي شويه، ولكن يا جماعه اعذروني، انا دافع رقم كبير وكنت منتظر حاجه مختلفه تماما. السماعه روشه قوي في شكلها، السماعه روشه قوي في لبسها، السماعه شكلها مختلف تماما، السماعه حتى احساسها في الودن مختلف وجديد وحلو، وكل ده انا ما عنديش مشكله فيه. ولكن الوظيفه الاساسيه لاي سماعه ان انا اسمع منها، والحقيقه انا ما سمعتش منها اي حاجه. والتشبيه اللي انا قلته ان صوت السماعه دي هي شبه صوت تليفونك لما تشغل عليه اي محتوى وتقربه من ودنك، انا كده مش ببالغ، هو ده فعلا صوتها. فلو انت بتفكر تشتري السماعه دي ومنتظر منها اداء معين،
انا جيت وقلت لك الاداء اللي انت هتاخده من السماعه دي قبل ما تشتريها. ومن اداء الصوت المحبط ننتقل لاداء المكالمات المحبط برضه. السماعه بتيجي بمايكين بس، مايك على كل فرده من السماعه، واللي هيقدموا لك تجربه اقل بشويه حلوين من العادي، بمعنى ان السماعه اخرها هتعمل منها مكالمات بشكل مستقر وانت في نطاق مقفول زي اللي انا فيه ده بالظبط. مكتوب على علبه السماعه ان السماعه بتستخدم الذكاء الاصطناعي في المكالمات علشان تنقل صوتك بشكل احسن. صوتك بيتنقل للطرف الثاني بشكل مش نقي تماما، بتحسه دايما انه مشوش، بتحس ان فيه ديستورشن. سماعه تعرف تعمل منها مكالمات في الشارع طبعا، ولكن بالعافيه. فكره ان انت تعمل مكالمتك بشكل مستقر وبشكل مريح بنسبه كبيره مش هتلاقيه في السماعه دي. المهم ان اداء المكالمات زيه زي اداء الصوت اداء محبط للغايه. ممكن نتكلم عن حاجه كمان في السماعه وهي المميزات الاضافيه او الابلكيشن بتاع السماعه. ابلكيشن السماعه الصراحه هيقدم لك تجربه سهله خالص ومفيش فيها اي تعقيد. وده ليه؟ لان ابلكيشن السماعه فاضي ما فيهوش اي حاجه. اول اختيار عندك هو الساوند افكتس، ودي اكتر حاجه انت هتستخدمها في الابلكيشن لان تقريبا مفيش غيرها. وعلى الرغم ان انا مش بعترف بموضوع الساوند افكت ده، ولكنه في السماعه دي مفيد نوعا ما. السماعه من كتر ما صوتها وحش انا بحاول اتعلق في اي اشياء تحسن من الصوت شويه، وعشان كده هتلاقي هنا 4 اختيارات تختار اي حاجه ما بينهم. والصراحه لما بتختار اي حاجه بتفرق في الصوت. اول حاجه الساوند كور سيجنتشر، واللي انا برشحه وتقريبا مش بستخدم غيره، وهو الصوت العادي او الطبيعي بتاع السماعه. تاني اختيار اسمه بيز، والاختيار ده بيحاول يضيف لك اي عمق او اي بيز في الصوت اللي هو اساسا مش موجود. طيب هل بيقدر يعمل ده؟ بيقدر الصراحه بنسبه 10 20% مش اكتر من كده. في فوليوم بوستر كمان، وكل اللي بيعمله ان هو بيعلي الصوت، ولكن طبعا ده بيجي على حساب الكواليتي. فبمجرد ما بتفعل المود ده وتعلي صوت السماعه على الاخر الديستورشن بيعلى بشكل ملحوظ. اخر حاجه هو ال 3 دي سراوند ساوند، واللي المفروض ان هو بيحاول يحاكي تجربه السبيشال اوديو، ولكن طبعا ولا بيقرب منها بجنيه. مجرد ما تفعل المود ده هتلاقي مدى الصوت تحسه وسع او بعد، الصوت ويتي او الصوت بقى حاد اكتر، مش عارف. المهم ان هو بيعمل حاجه ملهاش اي علاقه بالسبيشال اوديو. تاني اختيار في الابلكيشن هو الكنترولز او الطريقه اللي انت بتتفاعل بيها مع السماعه. الموضوع هنا سهل وبسيط بحكم ان السماعه بتتفاعل معاها عن طريق زرار مش عن طريق اللمس. الزرار بيكون موجود في الجزء اللي ورا من السماعه وبتستخدمه عادي زي ما بتستخدم خاصيه اللمس. طبعا الموضوع بيكون دقيق جدا بحكم ان هو مش سنسور او مش لمس، هو زرار بتتك عليه فبتحس بالتكه فبتعرف ان الاوردر هيتاخد، واللمسه او اللمستين او اللمسه المطوله بتقدر بقى تغير فيهم اللي انت عايزه حسب استخدامك انت. لو جات لك مكالمه فانت لمسه ترد او لمستين تكنسل. عندنا كمان دول كونكشن، فالسماعه دي بتقدر تربطها بجهازين في نفس الوقت. والصراحه وبحكم ان السماعه دي جايه ببلوتوث 5.4 كان الموضوع مستقر جدا ومفيش فيه اي لاج. عايز اقول لك ان انا كده خلصت كل المميزات اللي المفروض تكون في السماعه، وزي ما انت شايف السماعه تقريبا ما فيهاش اي حاجه. بالنسبه لاخر نقطه معانا وهي نقطه البطاريه، فالسماعه بتقعد 7 ساعات من الاستخدام و21 ساعه بالكيس، والارقام دي بنسبه كبيره هي ارقام حقيقيه ومنطقيه. وكده كده السماعه ما فيهاش ولا نويز كانسليشن ولا اي حاجه من الكلام ده، وده طبيعي بحكم ان هي سماعه اوبن اير، علشان نقول ان في حاجه ممكن تستهلك من البطاريه. طبعا زي ما انتم شايفين الارقام هي اقل بكتير من المتوسطه، واي سماعه في الفئات كلها هتلاقي اداء بطاريتها احسن من اداء البطاريه بتاعت السماعه دي. وبعد ما خلصت كل حاجه عن السماعه انا دلوقتي المفروض اتكلم او اقول الملخص اللي الحقيقه انا مش عارف اقول فيه ايه. السماعه صوتها وحش، اداء مكالماتها وحش، اداء بطاريتها عادي واقل من العادي، السماعه مفيش فيها اي مميزات. سماعه انا مش عارف هي ليه بالرقم ده. وعشان حضرتك تكون في الصوره معايا او في نفس الكادر الحلو ده، فالسماعه دي بتتوفر من اتصال وهو الوكيل الرسمي لساوند كور في مصر بسعر 4000 جنيه. والسعر الخزعبلي ده انت مش هتاخد قصاده اي حاجه غير سماعه شكلها روش. لو انت معاك 4000 جنيه محيرينك وعايز حاجه شكلها روش وجديد ومختلف اشتري السماعه دي. لو انت بتفكر تشتري السماعه دي وانت اول مره تشتري سماعات زي دي وما جربتهاش قبل كده، فزي ما قلت لك انت هتدفع 4000 جنيه هتزعل جدا عليهم. لو انت عايز سماعه تكون بديله للسماعه بتاعتك وعايز تشتري سماعه جديده واغلى وتكون منتظر ان انت هتاخد تجربه مذهله، انت هتحس باحباط شديد، هتاخد تجربه سيئه جدا في كل النواحي. حتى خامات السماعه، وده انا نسيت اقوله في الاول، خاماتها وحشه جدا حتى مقارنه بسماعه زي دي الار 50 اي ان سي، واللي بالمناسبه هعمل عنها ريفيو قريب جدا. السماعه دي سعرها اقل من نص سعر السماعه دي، ولكن فرق خامات السماء والارض. سماعه مقارنه بدي خفيفه جدا، البلاستيك بتاعها رديء جدا، سماعه تقفيلها وحش، السماعه المفصله بتاعتها مش احسن حاجه خالص ولا تتناسب مع ال 4000 جنيه دول تماما. وفوق كل ده حتى تصميم الكيس مفيش فيه اي حاجه مختلفه او اي حاجه مميزه. ولو هحكم على السماعه دي كقيمه مقابل سعر فالتقييم هيبقى صفر. سماعه ولا صوت ولا صوره ولا اداء ولا اي حاجه. فلو انت شفت السماعه دي تحديدا او اي سماعه من النوعيه دي وبتفكر تشتريها، فكر كويس الاول، لان انت مش هتاخد التجربه اللي في خيالك تماما. اي سماعه من السماعات العاديه بنص او بربع سعر السماعه دي حتى هتدي لك تجربه احسن بكتير في كل النواحي. الصراحه من كتر ما انا محبط من السماعه دي انا حتى مكسل اقفل الحلقه. فتقديرا للرقم اللي انا دفعته في السماعه دي ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب و
سلام.